بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عما يتساءلون عما يتساءلون عما يتساءلون عما يتساءلون عن النبأ العظيم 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 الذي هم فيه مختلفون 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 كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم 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 كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا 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 والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا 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 وجعلنا الليل لباسا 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 وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا
وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا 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 وجعلنا سراجا وهاجا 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 وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا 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 لنخرج به حبا ونباتا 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 وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا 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 يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا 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 وفتحت السماء فكانت أبوابا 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 وسيرت الجبال
سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا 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 للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا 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 لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا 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 إلا حميما وغساقا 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 جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا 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 وكذبوا بآياتنا كذابا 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 وكل شيء أحصيناه كتابا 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 فذوقوا
للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا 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 جزاء من ربك عطاء حسابا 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 رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن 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 رب السماوات والأرض وما بينهما
ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا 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 إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه